رئيسة مالاوي، السيدة التي باعت كل شيء حتى الطائرة الرئاسية لإغاثة الجوعى. ماذا ستفعل إن كنت رئيساً لبلد يعاني من الفقر والمجاعات؟ هل ستقترض من الخارج أم ستطلب من شعبك التقشف؟ أم ستفعل مثل ما فعلت السيدة جويس باندا؟ من جويس باندا؟ جويس هيلدا باندا هي سياسية مالاوية كانت رئيسة مالاوي من 7 أبريل 2012 حتى 31 مايو 2014. ولدت باندا عام 1952 في قرية مالميا بمقاطعة زومبا بملاوي. تخرجت في مدرسة كامبريدج ثم حصلت على بكالوريوس الفنون لتعليم الأطفال من جامعة كولومبوس، وفي سن 25 حصلت على دبلوم في الإدارة من إيطاليا. تزوجت وأنجبت 3 أطفال وعاشت في نيروبي بكينيا. وفي عام 1975 قويت حركة المرأة في كينيا، ما شجع باندا على هجر زوجها المتعسف والهروب من العلاقة المهينة التي تجمعهما. ما بين عامي 1985 و 1997 أنشأت باندا بعض المؤسسات التي تتبنى قضايا المرأة، وحثت النساء على الاستقلال وكسر دوائر الفقر والانتهاك وعدم الانسياق وراء رجل مستبد. وكانت بانفصالها عن زوجها أقوى مثال لرفض العيش في حال مهينة، لتصبح باندا واحدة من أهم المدافعات عن قضايا المرأة في مجتمع يمارس جميع أشكال العنصرية في حق المرأة. كانت باندا أيضاً مهتمة بشؤون الأطفال والخدمات المجتمعية، وفي أثناء وجودها في البرلمان ولكونها ناشطة سياسية فقد أسست مؤسسة جويس باندا، مؤسسة وطنية معنية بأعمال المرأة والقائدات الشابات ومشروع مكافحة الجوع. في عام 2006 تولت باندا منصب وزير خارجية مالاوي لمدة 3 سنوات، وفي عام 2009 تولت منصب نائب رئيس مالاوي، وأسست حزب الشعب عام 2011، ثم تولت منصب رئاسة مالاوي بعد فوزها باكتساح في الانتخابات الرئاسية في 7 أبريل 2012، لتكون باندا أول سيدة تتولى منصب رئاسة مالاوي، وثاني سيدة تتولى منصب رئاسة دولة إفريقية بعد رئيسة ليبيريا إيلين جونسون سيريليف. هي أيضاً ثاني امرأة في إفريقيا تملك سجلاً حافلاً بالنضال في مجال حقوق المرأة. فترة رئاستها: آلت البلاد إلى جويس باندا وهي في ضائقة اقتصادية تسببت في وجود ملايين الجوعى، فاتخذت باندا إجراءات تقشفية لحل تلك الأزمة. بدأت بنفسها، إذ خفضت راتبها بنسبة 30% وباعت أسطولاً من السيارات المرسيدس الخاصة بحكومتها، واعتمدت على المواصلات العامة تحت شعار أنا معتادة إيقاف السيارات. خفضت رواتب الوزراء وكبار المسؤولين، خفضت العمالة في السفارات والقنصليات، وباعت الطائرة الرئاسية وخصصت ثمنها للفقراء وإنتاج الحبوب. وحينما سئلت عن بيع الطائرة الرئاسية قالت: بالبلاد جوعى، وبخلاف ثمن الطائرة الذي حل لنا جزءاً من المشكلة، فإن صيانة الطائرة والتأمين عليها يكلفنا 300,000 دولار سنوياً، والفقراء أولى بهذا المبلغ. المسافرون على الدرجة السياحية والمسافرون على الدرجة الأولى جميعهم يصلون إلى نفس المحطة في نفس التوقيت، والرفقة في السفر ممتعة. كانت باندا قد خاضت جولة من الخصومة ضد الرئيس السابق لها بينغو موثاريكا نظراً لاختلاف طرائقهم في إدارة الاقتصاد، لأنه كان يمتلك أسلوباً استبدادياً ساحقاً للحقوق الديمقراطية وحرية التعبير. وخاضت جولة أخرى من الخصومة ضد مغنية البوب الأمريكية الشهيرة مادونا لتنمرها على المسؤولين لحصد الشهرة. أخذ على باندا أنها تسببت في الضجيج والمشكلات، ولكن هذا لا ينفي إنجازاتها وشهرتها وحب شعب دولتها لها، إذ كانت على قائمة مجلة فوربس بوصفها ثالث أكثر امرأة تأثيراً في إفريقيا عام 2011. نهاية فترة رئاستها: في عام 2014 غادرت باندا بلادها بعد خسارتها في الانتخابات الرئاسية أمام بيتر موثاريكا،
قضت ما يقرب من 4 سنوات في منفى اختياري، وكانت الشرطة قد أصدرت بحقها مذكرة توقيف في يوليو 2017 بتهمة سوء استغلال أموال الدولة، ما عجل هزيمتها في الانتخابات الرئاسية عام 2014. ورغم ذلك استقبلها مئات من الأنصار في مطار بلانتير بعد عودتها من المنفى، وكانوا يلوحون بالعلم البرتقالي لحزبها. لا تنسى أن تترك لنا إعجاباً، ولمعرفة المزيد من القصص التي لم تروى من قبل كل ما عليك فعله وضغط زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصل إليك كل جديد. أما إذا كنت تريد التعرف على راسبوتين الشيطان في زي راهب وسر رسالة مارك توين التي هددت مشاهير أمريكا، فما عليك سوى مراجعة الحلقات الظاهرة على الشاشة.